إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليمًا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، إننا ولله الحمد في هذه الأيام نعيش أجواء جميلة ومناخا منعشا. الأرض قد ارتوت بالمطر والأجواء دافئة، والناس يحبون الخروج في هذه الأيام إلى البر ويفضلون التنزه في الصحارى. وإن على المسلم أيها المسلمون أن يعلم أن الخروج إلى البرية والنزهة له أحكام شرعية وآداب مرعية ينبغي للناس أن يراعوها، لأن دين الإسلام دين عظيم، دين شامل لجميع مناحي الحياة. قال الله تعالى: ما فرطنا في الكتاب من شيء. وقال أبو الدرداء رضي الله عنه: لقد تركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما في السماء طائر يطير بجناحيه إلا ذكر لنا منه علما. وهذه أيها الإخوة الفضلاء بعض الأحكام والآداب التي يحتاج إليها من يخرجون إلى النزهة. فمن هذه الآداب أيها الكرام الحرص على ذكر نزول المنزل. قال صلى الله عليه وسلم: من نزل منزلا ثم قال: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك. وهذا الذكر العظيم ليس خاصا في البر، بل يقوله المسلم عند كل منزل ينزل فيه، ولكنه يتأكد في البر لما فيه من الزواحف والجن والسباع والهوام. وهذا ذكر عظيم ينبغي للمسلم أن يحرص عليه. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك. ومن الأحكام التي ينبغي التنبيه عليها النهي عن استقبال القبلة واستدبارها عند قضاء الحاجة. فعلى المسلم أيها المسلمون إذا أراد أن يقضي حاجته أن لا يستقبل القبلة ولا يستدبرها، فلا يجوز له أن يتوجه إليها ولا أن يجعلها خلف ظهره، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولا تستدبروها. فإذا أراد المسلم أن يقضي حاجته فليحرص على أن لا يتوجه للقبلة ولا أن يجعلها خلف ظهره، وأن يحرص كذلك على دعاء الخلاء، فيقول قبل أن يجلس لقضاء حاجته: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. وإذا انتهى وقام قال: غفرانك. ومن الأحكام التي ينبغي التنبيه عليها كذلك أنه لا يجوز للمسلم أن يقضي حاجته في ظل الأشجار، لقوله صلى الله عليه وسلم: اتقوا اللاعنين الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم، يعني يقضي حاجته في الطريق الذي يسلكه الناس أو في ظلهم الذي يستظلون به. وجاء عند الطبراني أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن قضاء الحاجة تحت الأشجار المثمرة، فلا يجوز للمسلم أن يقضي حاجته تحت الأشجار المثمرة أو الأشجار المضللة التي يرتادها الناس ويقصدونها. وكذلك عند تجمع المياه لما في ذلك من الإيذاء للمسلمين، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن إيذاء عباد الله. ومن الأحكام التي ينبغي التنبيه عليها أن يعرف المسلم طريقة الاستجمار الشرعية،
والاستجمار هو تطهير القبل أو الدبر من البول أو الغائط بالأحجار أو غيرها من المناديل والورق. وسنتكلم عن الاستجمار من 3 نواح. الناحية الأولى أنه يجوز للمسلم أن يستجمر حتى مع وجود الماء، فيجوز له أن يتطهر بالأحجار أو بالمناديل أو غيرها حتى وإن كان واجدا للماء. الناحية الثانية لا يجوز للمسلم أن يستجمر بالعظام والروث، وهو فضلات الإبل من الغنم والبقر، أي الروث، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا تستنجوا بالروث ولا بالعظام فإنه زاد إخوانكم من الجن. فالعظام طعام لهم والروث طعام لدوابهم. الناحية الثالثة أنه لا يجوز للمسلم أن يستجمر بأقل من 3 أحجار إذا كان يستجمر بحجر، ولا يجوز له أن يستجمر بأقل من 3 مسحات إن كان يستجمر بورق أو مناديل، لقول سلمان الفارسي رضي الله عنه: نهانا النبي صلى الله عليه وسلم أن نستنجي بأقل من 3 أحجار. وعلى هذا فلا يجوز للمسلم أن يستجمر بأقل من 3، حتى ولو غلب على ظنه أنه تطهر من مسحتين فإنه يجب عليه تكميل الثالثة. وإذا احتاج لأكثر من 3 فإنه يستحب له أن يقطع على وتر، وهذا على سبيل الاستحباب لا على سبيل الوجوب، لقوله صلى الله عليه وسلم: من استجمر فليوتر. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا استجمر أحدكم فليوتر. ومما ينبغي التنبيه عليه كذلك أن على المسلم إذا خرج لقضاء حاجته أن يبحث عن مكان رخو يقضي فيه الحاجة حتى لا تتطاير عليه النجاسة، وهذا هو فعل النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه كان يبحث لنفسه عن مكان رخو حتى لا يتطاير عليه البول. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه مر بقبرين فقال: إنهما يعذبان وما يعذبان في كبير، بلى إنه كبير، أما أحدهما فكان لا يستنزه من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة بين الناس. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: استنزهوا من البول فإن عامة عذاب القبر من البول. فإذا خرج المسلم لقضاء حاجته فإن عليه أن يبحث لنفسه عن مكان رخو حتى لا يتطاير عليه البول على رجله أو على ثيابه. ومن الأحكام التي ينبغي التنبيه عليها أنه لا يجوز للمسلم أن يتيمم إذا كان في البر إلا في حالتين: الحالة الأولى عدم وجود الماء، الحالة الثانية إذا كان يتضرر باستخدام الماء كأن يكون مريضا مثلا، فإذا لم يكن عنده ماء يكفيه أو كان يتضرر باستخدام الماء فإنه يتيمم. أما أن يتيمم لأجل البرد فهذا حرام ولا يجوز له ذلك وصلاته باطلة، بل يجب عليه أن يتوضأ حتى ولو كان في وضوئه مشقة محتملة. وليحذر المسلم من اتباع الهوى، فإن الله تعالى يقول: فاستقم كما أمرت، ويقول سبحانه: ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. أسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم لصالح القول والعمل، وأن يعيننا على طاعته وعبادته، وأن يجنبنا أسباب سخطه وعقابه، إنه سميع مجيب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أيها الإخوة الفضلاء، من الأحكام التي ينبغي التنبيه عليها لمن يخرجون إلى البر الحرص على الأذان لكل صلاة مفروضة،
فبعض الناس هداهم الله يخرجون إلى البر وهم مجموعة، ثم يدخل عليهم وقت الصلاة ولا يؤذنون لها، وهذا من الأخطاء الشائعة عند بعضهم، وهم آثمون على تركهم الأذان، بل الواجب عليهم أن يؤذنوا للصلاة، لأن الأذان فرض كفاية، إذا قام به أحدهم سقط الإثم عن الباقين، وإذا لم يؤذنوا أثموا جميعا. ومن الأحكام التي ينبغي التنبيه عليها كذلك حرمة كثرة الحركة في الصلاة، خصوصا إذا كانوا يصلون على الأرض من غير فراش، فتجد أن بعض المصلين من أول ما يبدأ الصلاة إلى أن يسلم وهو مشغول بإزالة التراب المتعلق على جبهته وأنفه، ويصفق بيديه بكفيه وينفض التراب عن ثيابه، فإذا سجد السجدة الثانية نفض التراب عن جبهته وصفق بيديه، وإذا سجد السجدة الثالثة فعل مثل هذا، وفي السجدة الرابعة مثل هذا، وهكذا إلى أن تنتهي الصلاة. وكثرة الحركة لغير حاجة من مبطلات الصلاة، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا تمسح وأنت تصلي، فإن كنت لا بد فاعلا فواحدة، تسوية الحصى، يعني أن تسوي الحصى قبل أن تكبر أو بعد أن تكبر، لكنها واحدة ولا تزيد عليها. وعن جابر رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن مسح الحصى في الصلاة، فقال: واحدة، يعني لك واحدة، ولأن تمسك عنها خير لك من 100 ناقة كلها سود الحدق. ومن الآداب الشرعية التي ينبغي للمتنزهين أن يحرصوا عليها الحرص على نظافة المكان وتركه كما كان، وهذا مما جاء به الشرع وحثت عليه الشريعة. ومن المظاهر المؤسفة إهمال هذا الجانب عند بعض المتنزهين، حتى هجرت بعض الأماكن الجميلة التي يرتادها الناس بسبب إفساد بعض المتنزهين برمي المخلفات والفضلات، وإفساد أهل الغنم، وذلك برمي الأغنام الميتة في كل مكان، وهذا لا يجوز. وهذا الفعل داخل في قوله تعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وقال صلى الله عليه وسلم: من آذى الناس في طرقهم وجبت عليه لعنتهم. فينبغي لنا أيها المسلمون، ينبغي لنا أن نكون أكثر رقيا وأكثر نظافة، لأن ديننا هو دين النظافة. فإذا خرج الرجل بعائلته إلى البر فليحرص على نظافة المكان، ولينتبه لأولاده وبناته، يعلمهم الأدب الشرعي ويربيهم على النظافة. وكذلك الأصدقاء إذا خرجوا للتنزه فليحرصوا على نظافة المكان، وهذا من علامات الرقي والعلم والحضارة والنظافة. وكذلك أهل الحلال لا يجوز لهم أن يلقوا البهائم في كل مكان، بل عليهم أن يضعوها في الأماكن المخصصة لها. ويجب علينا جميعا أن نتناصح وأن نتكاتف وأن نتعاون امتثالا لقول ربنا سبحانه: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. نحمد الله تعالى على ما أنعم علينا به من نعمة المطر، ونحمده سبحانه على نعمة الأمن والأمان، ونحمده سبحانه على نعمة رغد العيش، فله الحمد كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم إنا نسألك هداك والعمل في رضاك، اللهم إنا نسألك الإخلاص في جميع الأقوال والأعمال يا ذا العزة والجلال. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما، وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين،
واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين، وألف بين قلوبنا، واجعلنا صالحين مصلحين متقين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ذا العزة والجلال. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.